هاد البيكالا بحال اللي فيها كروفيت. شوف هذاك الشيء اللي خفنا منه هو طحنا فيه كروفي. المهم الخوت هذاك الشيء اللي خفنا منه هو طحنا فيه هو crevé، يعني crevé اللي غادي ندفعو البيكالا من مرجان حتى للدار، ماشي مشكل، داخله في نطاق اللعبة. هكا عندي الزهر، زيت واحد الصيف حطيته في يدي. دابا واش نجمعو الكانيط ولا نصلحو ال crevé ولا شنو غنديرو دابا؟ ماشي مشكل، نكملو الطريق ديالنا. هاد البلاصة اللي عولنا عليها غادي يكون فيها الكانيط، صعبة اللي ما فيها لا كانيط لا والو. المهم الخوت احنا وصلنا للنعيم، والو ما كاين حتى شي cycliste اليوم الجمعة، كلشي ساد. ايوا قدر الله ما شاء فعل، بقاو غادي ندقا حتى نوصلوا للدار. L'objectif ديالنا بان لي ما غاديش نحققوه اليوم، وزدناها بغوطه. المهم البيكالا راه crevée، واحد الكانيطه، ديال الريد بول. تاع 20 كانيطه مازال ما وصلنا لها، ها جوج كانيطه الثانية. ها جوج كانيطات. المهم اهم حاجة هو خرجنا درنا السبب، اما التباقي راه عادي، اي حاجة توقع طاك في الحياة. اما بالنسبة لهذا المشكل ديال اليوم راه مشكل عادي. اما حتى cycliste ما يبان. طبعا اللي غادي نضربها على رجلي، عرفتي شنو هي؟ من اتقدم حتى الاكدال، trajet طويل، ولكن ماشي مشكل، داخل في نطاق اللعبة. اهم حاجة هو بحال اللي داير الاشهار نستمتع بحال الفلوس. دابا اللي دزتي من حدا غادي يرد الولها، غادي يقرا ال message، تخلي يقلب، يقد طيح واحد 3 ديال les abonnés ولا 4 في هاد الخرجه هادي، علاش لا؟ المهم اش نقول لكم، المهم احنا وصلنا للنعيم، حنا ما تنفرق لا بين اناسي لا بين النعيم. المهم غالبا بيناتهم غير chantier. دابا انا في اناسي وغادي للنعيم. ما بقاش بزاف. هاد البلاصة هادي ما عمري ما زعما تندوز منها، ما عمري ما بان لي شي cycliste. ال cycliste يقد يكون شي واحد شي درب، اما هنا موحد، chantier كبير موحد. دار الشباب اناسي. دابا باش نخرج في ال chantier الكبير باش نمشي. دابا ما عرفنا واش ندخلو لاناسي ولا نمشي بحالي نيشان للدار. هذا هو المشكل اللي دابا واقع فيه، واش نقلب على ال cycliste ولا نمشي بحالي نيشان للدار. الا قلبت على ال cycliste مزيانه يتحل لنا المشكل، نوصلو دغيا للدار. انا قلت له نشوف واش عندي بعدا شي مصروف ولا لا. تفو طلع شي cycliste صاحبي، الله يحفظك. تفو.